أول شيء بدي أشكر الجميع على الحضور. نحن نفتخر يعني يكون لدينا في لبنان مستشفى مثل مستشفى جبل لبنان، ونفتخر أيضا بأنه عضو في مجلس إدارة نقابة المستشفيات. نحن كثير اليوم عم نستفيد وكثير عم نشوف اشياء جديدة. يعني عم نقدر نحط الاطباء والجسم الطبي بظل وبوضع التقدم الطبي بكل شيء بيتعلق بال cancer وبالامراض السرطانية بلبنان.